سانجاي، بما انه اول عيد حب لإلنا رح اقول لك شي من قلبي. ما في داعي تقولي شي، يلي عملتيه بكفي. شو كان بدك تقولي لي؟ كان بدي اقول لك اني بحبك سانجو. وأنا بحبك. وقف شبك. احترامي مدام، مدام أنا بعتوني من القسم وفرزوني لحتى ساعد حضرتك، وخصصوا كمان هي السيارة لخدمتك. يلي كان مخوفني رح يصير. سيارة الشرطة تبع براغي بتخليها تشوف حالها على سانجو وتسبب له عقدة. أنا أمه وحقي الطبيعي إني خاف على ابني، بس سانجو هو الوحيد يلي رح يأثر عليه هذا الشيء. يا ترى كيف رح يتعامل مع القصة؟ نسيتي السيارتين يلي بيسلمونا اياهم؟ رح قال له لأبي يزيد شوي مساحة الكراج، واحدة إلك وواحدة إلي. وقت سيارة الشرطة تجي وبتصف قدام بيتكم، فيكن تعتبروا حالكم محظوظين كتير.